النهارده التدريب بيكون اعجازي لتانجيرو مع هشيرة الصخر، ويا ترى هينجح في التدريب ولا يطلع كحيان. وهنشوف كمان رد فعل مزان على تدريب الهشرة. ولو اول مره بتتفرج عليا ما تنساش تعمل اشتراك للقناه وتنزل تعمل اللايك الجميل للفيديو وتفعل زر الجرس. والنهارده الحلقه الخامسه من تدريب تانجيرو مع الهشيرة، والحلقه كلها حماس واثاره. ويلا بينا نبدا الحدوته. وبنبدا بتدريب هشيرة الصخر، وبيكون الاقوى في الليج قتلة الشياطين اللي بيقول لهم اهم حاجه عضلات جسمكم المركزيه، وخصوصا الجزء السفلي للجسم لو مبني صح هيبقى جسم متين جدا، فده هيخلي كل هجماتكم دقيقه جدا وعلى طول هتكونوا مستعدين للدفاع. والتدريب عباره عن الاتي: اول حاجه هتقعدوا في الميه المتلجه دي اللي التلاميذ بيصرخوا منها، وبعدها هترفعوا الجذع اللي هو 3 جذوع اللي بتكون اصلا اكبر منهم. واخر حاجه سهله وبسيطه قوي، هتحركوا الحجر ده مسافه حوالي كام متر كده. وبيقول لهم بس، ودول 3 مراحل بساط جدا، وده هيكون تدريبي، وبعد ما تخلصوا ال3 مراحل هيكون التدريب بالنسبه لكم خلص. انا كان عندي مرحله تخص النار، ولكن انا شلت الجزء ده من التدريب عشان التدريب يكون اسهل بالنسبه لكم واخف. وتانجيرو بيقول لو مش هقطع كلامك يعني العميق ده، بس زينيتسو فقد وعيه خلاص من كلامك. وفعلا هشيرة الصخر جاب اجل زينيتسو، وهشيرة الصخر بيقول لتانجيرو بسيطه جدا، روح ارميه في النار وهو هيبقى زي الفل. وفعلا تانجيرو بيعمل كده، وزينيتسو بيموت من التلج. وبيقول له مش حرام عليك يا تانجيرو، يا جدع مش حرام عليك تنزل واحد في ميه متلجه في الشتاء؟ ما لفتش نظرك اني ممكن اموت مثلا؟ وزينيتسو بيبقى عايز يموت او يتقيأ، ايهما اقرب. وتانجيرو بيقول له انت خلاص طلعت من الميه ومن الشلال. وزينيتسو بيقول له لا، انا جسمي هيموتني، انا من جوايا حاسس اني عايز النجده، انا فعلا هموت. وفعلا هو بيكون خارج الميه، بس فات الاوان عليه. وواحد من التلاميذ بيقول له انا ما شفتكمش من بدري، لو بردانين قوي تعالوا احضنوا الجلاميد دي اللي هي بتكون عباره عن صخره كبيره، هتحسوا بدفى ما حسيتهوش قبل كده. وزينيتسو بيطير يلزق في الصخره بسرعه، وبيقول ايه السخونه والحلاوه دي، ده احسن من دفى حضن امي. وبيقعد يصرخ بامه. وتانجيرو برضو الجو بيكون صعب عليه جدا وبرد قوي، وشايف ان تدريب الصمود تحت الشلال صعب جدا. وبيسمع صوت بيقول افسح الطريق افسح الطريق. التلميذين اللي تحت الشلال بيقعدوا يتكلموا طول ما هم موجودين. وتانجيرو بيقول ايه ده منهم واحد اسمه اونسكي، وبيلاقي اللي جنبه اونسكي مشي واونسكي بيسكت. فتانجيرو بيتخض عليه وبيقول له انت سكت ليه يا جدع، وبيقعد ينده عليه ولكن ما بيسمعوش. وطبعا تانجيرو بيقلق جدا وبياخده من تحت الشلال، وبيحاول تانجيرو يفوقه وبيقول له قوم. وبيفوق اونسكي وبيقول له ايه ده، هو انت كنت بتنادي عليا يا تانجيرو، عايزني في حاجه؟ وتانجيرو بيقول له يا لهوي هو ده مصيري. وبيروح تانجيرو تحت الشلال وبيقول كل ده شلال مش معقول، وكان لازم يرتل تحت الشلال، وده علشان يركز اكتر وما يفقدش وعيه في نفس الوقت، والناس اللي حواليه تعرف انه مركز وعايش. وتانجيرو بينزل تحت الميه وبيقعد يرتل معاهم لحد ما بيموت من التلج. وبعد ما بيخلص تدريبه تحت الشلال بيروح لحضن الام اللي هي صخره الجلاميد، وشايف ان دي ليله كبيره قوي ساعتها. وبيقول انا ما كنتش اعرف ان ميه الشلال تقيله جدا كده، ده انا رقبتي كانت ممكن تنكسر لو رخيت جسمي لحظه واحده. وواحد من التلاميذ اسمه مراتا بيرد عليه وبيقول له انتوا تحمدوا ربنا، انتوا اسهل مننا بكتير. انا في يوم الاول طلبوا مني اقعد لحد بالليل علشان اتقن تدريب الشلال ده، وما كنتش قادر اتحمل خالص، ولكن دلوقتي بقيت اتحمل ميه الشلال وانا واقف لمده ساعتين. وبيقعدوا ياكلوا سوا كل التلاميذ، واونسكي بيتكلم وبيقول لهم الراجل العجوز ابو سبحه ده قوي جدا. وتانجيرو بيقول له قصدك على هشيرة الصخر، ليه بتقولوا الالقاب دي، ما ينفعش تقول عليه كده. وبيرد عليه وبيقول له انا اول مره شفته جسمي اشعر منه ومن قوته اللي باينه عليه. وواحد بيقول له انت ازاي بتاكل السمك بشوكه كده يا اونسكي؟ وبيرد عليه بيقول له دي لذيذه جدا وخصوصا بشوكها بتكون مقرمشه قوي. وبيقول له انا عمري ما شفت حد بياكل سمك زيك يا اونسكي بشوكه كده. وبيرد عليهم اونسكي بيقول لهم طبعا انا ملك الجبال، وبيستغربوه لانه دي عاشر سمك هياكلها. وبيقول لهم اونسكي ان هشيرة الصخر اقوى واحد في الليج قتلة الشياطين. وتانجير بيقول لهم فعلا، وبيأكد على كلامه وبيقول لهم الراجل ده ريحته غير اي واحد في الهشرة كلهم، ولكنه في مستوى مختلف تماما عنهم، وبيعجبهم قوي السمكه اللي بيكون عامله تانجيرو. وزينيتسو بيقول لهم بس انا راهن ان العجوز بتاعكم ده ما يقدرش يحرك جلمود واحد زي اللي احنا بنعمله
بنعمله، هو بس بيقول لنا اي كلام وخلاص او موجود علشان يدربنا من بعيد. وتانجيرو بيقول له فعلا يا زينيتسو انا سمعت انه بيحرك جلاميد بس اكبر من دي كتير. وزينيتسو بيقول لتانجيرو انت بتصدق اي كلام يتقال لك كده؟ دول بيخدعوك بيقولوا لك اي حاجه عشان انت تخاف منه. وتانجيرو بيقول له لا صدقني وانت هتعرف بنفسك اذا كنت انا بكذب ولا لا او هم بيكذبوا ولا لا. وبيلاقوا فعلا هشيرة الصخر معدي بصخره كبيره جنبهم وبيرتل وبيحركها وكلهم بيكونوا في حاله ذهول. اما زينيتسو من كتر الصدمه بيريل على نفسه وتانجيرو بيتفاجئ بيه جدا وزينيتسو بينفعل وبيقول لا مستحيل. اما زينيتسو بيضرب تانجيريو وبيقول له ده انا هفجر راسك، بتجيب الكلام منين يا جدع؟ وبيدي تانجيريو يجي 3000 قلم على وشه وبيقول له تصدق احنا اللي اقزموا ما نجيش حاجه جنب العمالقه دول. وانسكي بيقول لهم بعد ال50 سمكه اللي انا اكلتهم انا شبعت خلاص يا رجاله وهروح لتدريب جذع الشجره. وزينيتسو بيقول يخرب بيت الحماس اللي انتوا فيه انا هموت منكم. وتانجيريو بيقول يلا احنا في اول تدريب ومتاخرين. وبيشد زينيتسو وبيروح الشلال وبيقعدوا تحت الشلال لحد ما يكونوا هيموتوا من البرد. وتانجيرو بيلاقي زينيتسو واقع وبيروح يجيبه ويقول لي يلا نكمل احنا لسه ما خلصناش. وبيخلصوا تدريب الشلال وبيروحوا لتدريب جذع الشجره وفعلا بيشيل الجذوع اللي هي قد المبنى نفسه. وبيكون انتهوا من التدريب التاني وفاضل لهم اخر تدريب الصخره اللي هي صخره الجلاميد بتاعه العمالقه بس، وبيكون اخر تدريب ليهم. وعلى الجانب التاني من المدينه بتظهر عيون متخفيه لواحده من فليك الشياطين وبتراقب كل الناس الموجودين في المدينه وخصوصا البنات لانها بتدور على نزوكو البنت اللي غلبت الشمس. وموزان قاعد على الكرسي بتاعه بيتمزج وبيقول لها انا مبسوط منك ومن شطارتك عماله تتقدمي وتتطوري كل يوم عن التاني. واما ناكيمي بتقول له شكرا ده انا ليا الشرف ان انا اوصل لده. وبيقول لها بصي دوري في المكان ده في الخريطه وان شاء الله هنلاقيها. وبيقول لها ده واحد مهم راقبيه. وبيقول لها مهما طال بينا الزمن هنلاقي نيزوكو وكمان ابو ياشكي. ونرجع لتانجيرو اللي بيكمل تدريب الصخره اللي بيحاول يحركها من مكانها ولكنه مش قادر حتى يهزها لحد ما جزمته بتتقطع. وبيكون في 3 تلاميذ ماشيين بيقولوا لتانجيرو سلام بقى يا تانجيرو. بيقول لهم انتوا رايحين فين؟ بيقولوا له احنا نازلين الجبل خلاص مش قادرين على التدريب ده احنا جبنا اخرنا. وبيقولوا له احنا هنحاول نعمل حاجه تانية وهنحاول ندعمكم من بعيد. وتانجيرو بيشكرهم وبيقول لهم احنا بسبب دعمكم ده هنقتل الشياطين واحنا مش قلقانين وهنقضي على موزان كلنا ان شاء الله. وبيحاول تانجيرو مع الصخره تاني يوم ولكن بيفشل. واما تانجيرو بيحضر للتلاميذ الاكل اللي بينسفوه من كتر حلاوته. وزينيتسو بيكون متلقح من التعب وتانجيرو بيروق عليهم وبيحمر لهم الرز كمان وبيقول لهم بألف هنا يا رجاله. وبيرجع تانجيرو تاني يوم للصخره اللي هتجيب اجله وبيكون مر عليه 6 ايام ومفيش فايده في انه يحرك الصخره من مكانها. وبيقول تانجيرو الشياطين مش هتختفي للابد يعني مفيش وقت لازم احرك الصخره. وبيقول كل ده علشان قوتي العضليه قليله حبتين ولا ايه الدنيا ولا في طريقه تانية وانا مش عارفها. وبيقول انا لازم احافظ على مستوايا في كل الاختبارات وحتى لون بشرتي ابتدى يغمق. وبيحضر غينيا لتانجيرو وبيقول له كده مستواك هيقل وكمان هتسمر من الشمس. وتانجيرو بيموت من الخضه وبيقول له انت فين اختفيت من اخر مره. وغينيا بيقول له انا اتحبست لان هشر الصخر اداني كلمتين في جنابي وان لازم اكون بعيد عن اخويا الكبير اللي هو هشر الرياح. وبيشكر تانجيرو طبعا لانه دافع عنه وقتها. وبيقول له بس انت يا تانجيرو بقيت اغمى عن زمان بكتير. وتانجيرو بيقول له انا عمال احاول بقالي كام يوم بس مش عارف. وغينيا بيقول له يمكن انت مش بتستخدم الحركه المعينه اللي بتحرك الصخره ولا ايه. وتانجيرو بيفرح جدا وبيقول انا خلاص انا لقيت الحل. وغينيا بيقول له هشر الصخر مش شاطر قوي في تعليم الناس التانية ولكن انا هقول لك كل اللي عندي. انا عايزك تركز جدا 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 ولازم تعمل حركه قبلها ان انت تقعد ترتل كده زي هشر الصخر. وبيكون هشر الصخر معدي من جنبهم وبيمشي غينيا وبيقول لتانجيرو جرب كده اللي علمتهولك. وغينيا بيكون شاكك في امر تانجيرو اصلا وبيروح تانجيرو يحرك الصخره ومفيش فايده. وبيفتكر كلام غينيا انه لازم يستخدم كل حواسه وافكاره ويستخدم حتى ذكريات الغضب اللي كانت عنده. وبيقول له ذكريات الغضب دي كفيله ترفع درجه حرارتك ودقات قلبك كمان. وبيحاول تانجيرو يا دوب بيهز الصخره وبيجي اصحابه بيقولوا يا عيني وقت العشاء جه يا تانجيرو تعالى اكلنا. وبيحضر غينيا على العشاء وبيقول له ايه يا تانجيرو عملت ايه في اللي قلت لك عليه. وبيقول له انا فعلا كانت الحركه مختلفه ولكني برضو لسه ما حركتهاش قوي. وبيقول له لازم تفكر في اي حاجه بتحرك عواطفك لاقصى درجه ممكنه. وبيفتكر تانجيرو عيلته وكلمات رينغيكو سان وقلبه بيولع وبيحرك الصخره فعلا. وبيروح
زينيتسو واونسكي يتفرجوا على تانجيرو وهو بيتمرن على الصخرة، وزينيتسو بيقول ده عقبال اخر اليوم هيكون فايص مننا، ده ما يبتدي من الفجر. وبيحاول تانجيرو تاني مع الصخرة، وفعلا تانجيرو بيفتكر كل الذكريات اللي بتجيله وتخليه يولع من الحماس، وبيحرك الصخرة من مكانها وبيمشي بيها كمان. وزينيتسو واونسكو بيتخضوا منه وبينزلوا جامد، واونسكو بيقول يا لهوي ده تانجيرو عداني. وموزان بيبقى قاعد مش على بعضه، وما بيبقاش عارف اوباياشكي بيخطط لايه، وبيخلي كل التلاميذ دي بتستعد لايه، وبيقول انا في كلا الحالات مستعد لهم. وبكده يا اصحابي تكون خلصت حلقة النهارده، اشوفكم على خير في حلقة المرة اللي جاية.